هو مكي بطل يعمل شخصية دبور ليه؟ اللي هيتقال دلوقتي ده كلام قاله احمد مكي بنفسه في لقاء صحفي سنة 2008. كان في صحفي ساعتها سأل مكي وقال له إيه اللي يخليك ما تستغلش نجاح الشخصية في اعمال اكتر بعد ما نجح فيلم اتش دبور؟ ليه ما تعملش زي محمد سعد ما عمل مع الليمبي يعني؟ راح مكي ردد عليه وما تستغربش من الرد يعني، وقال له انا لو جيت وعملت نفس الشخصية كذا مرة يبقى كده انا مفلس كفنان وما عنديش حاجة اقدمها. ده غير ان الجمهور بيزهق لما يشوف الممثل كذا مرة بنفس الشكل، وانا مقتنع ان انا لو جيت للجمهور بافكار وشخصيات جديده هتعجبهم وهنجح برضه، لان انا كده هبقى متجدد ومتنوع ومش هيزهقوا مني. الحوار ده يا صديقي كان من 16 سنه، ومش محتاج اقول لك ان كل كلمه ميكي قالها للاسف بيعمل عكسها دلوقتي. بس الفرق انه ما بيستغلش نجاح شخصيه واحده، لا ده بيستغل نجاح ثلاثه، وده مش تنوع بالمناسبه، يعني مش عشان بيعمل شخصيات كتير وكده يبقى تمام، هو لسه في نفس نقطه التكرار برضه وبيغرس فيها كل سنه اكتر من اللي قبلها. طب ايه اللي حصل؟ ايه اللي وصلنا